السلام عليكم، مرحبا بكم مشاهدينا الأعزاء في خبر عاجل على قناة واقع الحياة. نشرة إنذارية: أمطار قوية غدا الثلاثاء في عدد من أقاليم المملكة المغربية. أفادت المديرية العامة للأرصاد الجوية اليوم الاثنين بأن أمطار قوية ومحلية رعدية ستهم عددا من أقاليم المملكة غدا الثلاثاء. وأوضحت المديرية في نشرة إنذارية من المستوى البرتقالي أن أمطارا قوية ومحلية رعدية من 30 إلى 50 ملم ستهم غدا الثلاثاء من الساعة 4 صباحا إلى 2 زوالا عمالات وأقاليم وزان والعرائش وشفشاون. وأضاف المصدر ذاته أن هذه الظاهرة من 20 إلى 25 ملم ستهم غدا الثلاثاء من الساعة 5 صباحا إلى 2 زوالا عمالات وأقاليم سلا والقنيطرة والرباط وما جاورهما. وأشارت المديرية إلى أن أمطارا قوية ومحلية رعدية من 20 إلى 25 ملم ستهم كذلك غدا الثلاثاء من الساعة 12 زوالا إلى 9 مساء عمالات وأقاليم الحسيمة وقرسيف وتوريرت وتازة وبولمان ومكناس والحاجب وسيدي سليمان وسيدي قاسم والخميسات. مشاهدينا الأعزاء، كانت هذه نشرة إنذارية من قناة واقع الحياة. دمتم في رعاية الله، وإلى اللقاء في خبر عاجل إن شاء الله. لا تنسوا دعم القناة باللايك والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد إن شاء الله.